أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ما ننسخ من آيات أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ما ننسخ من آيات أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير من ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. على كل شيء قدير. على كل شيء قدير. أم تريدون ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. أم تعلم أن الله ألم له ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض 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 وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وما لكم من دون الناس دون دون الله من ولي ولا نصير. وما نصير. لكم وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وما لكم
دون الله من ولي ولا نصير. نصير رابع ذكره. نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل. ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ومن يتبدل كفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ومن يتبدل الكفر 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 بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. दोबारा शुरू से पढ़िए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ما ننسخ من آيات أو ننسها نأت بخير من ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل فقد ضل سواء السبيل فقد ضل سواء السبيل